ليلي بيحب الطبخ وصنع الحلويات منقدم قوالب السيليكون طرية وعملية، وبتقدروا تستعملوها لكل وصفات الطبخ والحلويات. قوالب السيليكون بتتحمل درجة حرارة ما بين 260 وال 60 درجة تحت الصفر. القوالب حاصلة على موافقة ال FDA العالمية. اتصلوا على 03 42 88 99 واحصلوا على مجموعة مؤلفة من 3 قطع ب$50 بس، واصلة لعندكم بدون أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان.